كنترول يا كنترول سجل لنا ابواب دخول حسب الدلايل والفروض للسعودي ما يزال. حنا الياثارة نشوش ونقلب على البيداء وحوش وابن الوطن دونه جيوش بالثياب وبالبدال نكدح طناخة من سطر ومهمنا درب الخطر ونشرب من الدم الحمر كل فناجل الدلال ومعاهدين للسعود ولا نفرط في العهود النعم عين الحسود من وحنا حنا فدايا ابو فهد وابشر بعزك والسعد على العهد على العهد من للومه للعقاب واحنا نفدى البلد تكبر ولد واصغر ولد ولا نحس بحساب احد نقف على خط القتال واللي يريد الزعزعه والله ما حنا معه بس البلد احنا ندعه لو كان ابن عم وخال الجيش عنوان الصمود هيباتهم هيبات جسود وحنا جميعا له جنود من الجنوب الشمال. هي راس البلا شرا على كل الملا من قم حتى كربلا لشر بده يزال. لكن جيلها سوا ما المرض غير الدواء وندوس ملعون الدواء فالسلم ولا الاحتلال. النار تقدح بالزناد وتحول الاعداء رماد صباح والفجر في الحجاد مال الهبال الا الهبال نمشي على كل الدروب شمال ولا في الجنوب حنا مطانيخ الحروب رجال لا قالوا رجال واللي عبث في ديننا والله ما يدخل بيننا ينهى عن قبله لنا وداس من تحت امشعال. ابشر بعزك يا الملك اسلامنا ما بالشريك وحنا صبورك ما عليك الصبور من فوق الجبال واسم العروبة نحتميه نضم عالم دال فيه وجهنا قبل الوجيه نخدع في حال ومال والحبيب قالها المملكة برجالها بقوالها وافعالها ما تختلف في كل حال. كذا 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 المراجل او بلاش عاش السعودي عاش ما